لقيت سويدين يا ولد ايش فيه مغبر شكل الرياح لمشي فين لقيته؟ قال لي اليوم ادور لك ما لقيته. اه تروح لحالك الغبار يا جميله قام يا طويل طيب يا جميله قام يا ابوي ترحم والديك لا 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 يا جميله قام يا والله وجهك يا سويدين يصير بدالك اليوم ما لقيته ما ادري وين راح لقيته في السيل اليوم راح اليوم شلت الرياح ما قد دخل اوف سايد هو ما يعرف لا اوت سايد ترى يا جميل تعال سوي سويدين سويدين ما شاء الله يقولون فتح حساب الحياة تأكل كالنار كم وصلت؟ كل يوم ومين؟ ما شاء الله ما شاء الله والله حركات والله انه مستاهل سويدين يقول سويدين يقول اتظن انك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي عبثا تحاول لا فناء لثائر انا كالقيامة ذات يوم آتي الله تستاهل يا سويدين والله انك مجمل يا ابو سويدين كشخه ما شاء الله تروح رفقه اوت سايد شوف يقول لا تضحك يا جميله يا طال حلا طاول لا رح رح يلا رح يزعل باك فعلا راح امس لقيته نايم تحت شوف يجيني شوف يجيني قاعد يلحق كل حب نودع المتسابق عبد الله شليهي تعال لا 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 ايش الفرق بين سويدين وشليهي؟ سويدي جاك سويدي يا ملا الوجع عذلف ورع ملا الوجع انت اللي عذلف عيونك خضر يا ملا الوجع اللي يلسع الباك سويدين كيف التحفه الفنيه اجلس اجلس شو تدري ما اطلع انا قاعد اسوي تحفه فنيه اجلس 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 وقف وقف لا يا ابراهيم تقطع عندك انسدح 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 طبيعي التلف وينسدح لا شوف خلاص والله تحفه فنيه عظيمه جدا سويدين اشهر من ريان عامري ترى سويدين حبيبي سويدين تحبل ريان غلينا قريب يا لا يا قريب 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 الله يعزك يسلم علي يقول ايه انا هديك تحفه فنيه يا سويدين مشينا ترى كلهم يحبوك فجاه حبوك ترى كلهم ما في منش منه شو نسوي؟ اسمع ترى ما حبوك الا الحين الا انا اللي احبك تكفى ان شاء الله انا اللي احبك تكفى ان شاء الله تكفى انا احبك ناقصهم متابعين تكفى تكفى ان شاء الله والله العظيم اني تكفى دخلني 20000 تكفى دخلني 20000 تكفى يا سويدي تكفى دخل الف علي تكفى 20000 ابي والله شو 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 حي والله الراس اي وين راح وين راح حي والله العلي والله وجهه وقف الحين مع عبد الله عشان وين خايا لا هذا الخوي الخوي اللي ما يخليك يقول عندي شغل عندي شغل بالله كيف التحفه الفنيه يا باي